عمر يمضي يمضي فيه ما هو حلو ما هو مر، كبرات فينا ترويه ونلخصها سطرا سطر، لتصاغ بيانا نهديه لك أنت بحصاد العمر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الأعزاء، إن شاء الله الرحمن الرحيم. هذه الحلقة وكيف ما وعدتكم أننا غادي نقوموا بتصحيح الجزء الثاني بالنسبة لإكزامان ريجيونال فان موديل بالنسبة للناس ديال شاف شونتي. كذلك اللي بغى يفهم حتى اللي بغى يفهم كيفاش نقوموا بالكالكيل ديال ديسون دي شارج، كذلك تحديد الفغاياج ديال لو بوطو. دونك هنايا غادي نبداو في التمرين اكزرسيس 2 بالنسبه للسؤال الاول كنا قمنا بالتصحيح ديالو في الجزء الاول. هذا الجزء الثاني. دونك السؤال الثاني كيقول عندنا دونك 20 نقطة عليه كامل. دونك on considère la figure 1 et la figure 2 qui représente la plan de coffrage du plancher haute de rez-de-chaussée d'une maison ainsi que la coupe verticale au niveau de poteau P5. دونك هنايا وراء هاد الورقة كما تنشوفوا ان عطاونا البلان ديال الكوفراج. كيف ما كتشوفوا عندنا لي بودر ديالنا، لي بودر كذلك عندنا لي بوطو ديالنا. دونك هنايا قالوا لنا بي 5 هو هذا، اي عطاونا لاكوب ديالها باش يشوفوا المعطيات اللي غادي نحتاجو. عندنا المير دو كروتير كيف ما كتلاحظوا، بلانشي، لا بودر ديالنا، بوطو بي 5. عطينا كذلك لا دال انفيريور، السوميلا، دونك لا هوتور دو بوطو الى اخره. دونك هنا عطينا بعض المعطيات اللي غادي نحتاجو. دونك حنا غنبداو نكملوا القرايه ديالنا. On propose d'étudier la descente de charge sur la poteau P5. Donc حنا الدراسة ديالنا اللي غتكون عندنا هي descente de charge على poteau P5. بالنسبة لي question 1، calculer les charges permanentes et variables appliquées sur la partie inférieure du poteau P5. دونك معروفة كيف العادة أن لي كالكيل اللي كنقومو بالكالكيل ديالها هما لي charges permanentes et variables. permanentes et variable ou la variable تيقولوا لهم exploitation appliquée sur la partie inférieure de poteau P5. Question 2, calculer l'effort normal à état limite ultime et état limite de service. Donc هنا السؤال état limite ultime هي une et état limite de service هي un serre ou la Q serre Q U. Question 3, calculer la contrainte du sigma sol appliqué sur le sol par le semelle du poteau P5. Donc هنا عطاونا كالكيليو لو سيغما دو سول. سيغما دو سول عطاونا ديمونسيون ديال السميله، يعني هنا العكس، عطاوناش نكالكيليو لي ديمونسيون فيغاياج ديال السميله. دونك عطاونا نكالكيليو غير لو سيغما دو سول. كيسيون 3. دونك هنا كنكونوا انتهينا بالنسبه للاسئله. دونك شوفوا لي دوني شنو عندنا. Les données, le poids volumique de béton armé. Donc le poids volumique de béton armé عطاونا هنا، عطاونا كيف ما كتلاحظوا بنيوتن على المتر كيوب. دونك 2500 نيوتن بار متر كيوب. حنا غنخدموا بالكيلو نيوتن اللي هي تولي لنا 25 كيلو نيوتن. حنا غنخدموا بالكيلو نيوتن. لو بلانشي اون بوتريل ديبيسور 20 سنتيمتر. بالنسبه لو بوا سبيسيفيك ديالو على بوا فوليميك ديالو هو 2800 نيوتن. حنا نخدمو قلنا بالكيلو نيوتن اللي هي 2.8 كيلو نيوتن بار متر كاري. الريفيتمون ديالنا عطاوه لنا ب 700 نيوتن بار متر كاري كذلك. لو مير دو كروتير اون بريك ديبيسور 10 سنتيمتر اي دو هوتور 60 سنتيمتر. عطاونا كذلك بالنيوتن، خصنا نحولو غادي نخدم انا ديما بالكيلو نيوتن. دونك هي 0.95 كيلو نيوتن بار متر لينيير. لي شارج اكسبلواتاسيون اولا لي شارج فاريابل يعني اللي كيتغيروا. دونك هما عطاوها لنا كذلك بالنيوتن، هي 1.7 كيلو نيوتن بار متر كاري. دونك هادو هما المعطيات اللي عندنا.
غادي اول حاجه نبداوها وما نمشيو للشكل. دونك غنمشيو لو بوطو ديالنا هو هذا. دونك كيف ما معلوم ومعروف انه البوطو فاش كيكون ما بين مثلا جوج البوطويات، يعني غيهز لي هو النص ديال هاد لابوتر مع النص ديال هاد لابوتر مع النص ديال هاد لابوتر، النص ديالها كامله. دونك وغيكون لي واحد لاضال غادي تهز لي واحد ريكتونغولير هو هذا كيف ما تنشوفوا امامنا. دونك لي ديمونسيون من لي زاكس ديال لو بوطون حتى لهنا غنقوموا بالحساب ديالها. دونك من هنا لهنا عندي 53 ونقوم بالحساب ديالها نقسمها على 2 متر 75. دونك من لاكس ديال البوطو، كذلك من هنا لهنا نقسمها على 2 وهنا لقيت كذلك من هنا لهنا حسبتها. دونك نجمع 3 15 زائد متر 75 تعطينا 64 ونقوموا بالحساب ديالها. دونك كيف ما معلوم باش ما نزربش عليكم ان قلنا عندنا هذا البوطو بي 5 هو اللي غندرسوه. دونك كيف ما معلوم ان غيهز لي النص ديال هاد لابوتر والنص ديال هاد لابوتر والنص ديال هاد لاطا. دونك غادي نكون واحد ريكتونغولير وهذا واحد الضاله غيهز لي الديمونسيون ديالها على التالي. من هنا لهنا شحال هو النص ديال هذه كامله نقسمها على 2. كذلك من هنا لهنا شحال هي هذه كامله نقسمها على 2. من هنا لهنا شحال هذا كامل ونقسمو على 2. دونك كنحصل عليها هي حسبتها 2 15 متر 75. دونك نحسب هذه كامله مع هذه كامله وكنكون حددت ديمونسيون ديال لاضال ديالي. دونك هنايا قمت بالرسم ديالها باش نشرحو اون ديتاي. دونك ها البوطو ديالي شنو غيهز؟ يهز لي هاد لاضال هادي، يعني يهز هاد البارتيه اللي درت عليها انا هنايا باش نشرح لكم مزيان. دونك كيف ما تنقولوا ان هاد البوطو غيهز لي هاد لاضال. هاد لاضال هي هذه اللي درت انا بالستيلو هنايا، هي هذه غناخذوها غير هي ونحطوا لي ديمونسيون ديالها هي اللي غنحتاجو، ما عندنا ما نديرو بشي حاجه اخرى. دونك هاد لاضال قلنا دونك من ليكستريميتي عندنا جوج وهذا فيه 30. دونك 2 15. دونك هنا تكون عندي 2 15. بالنسبه من هنا لهنا عندي زائد 3 15. دونك هي 64 كامله 64 كامله 64 التوتال ديالها كامله. واخا نقيدوها كل وحده بوحده. عندنا 3 15 وهذه متر 75 متر 75 3 15. اوكي مزيان. دونك شنو بقى لنا؟ عندنا لابوتر هذه شحال فيها 3 على 40. هذه فيها 3 على 50. خصني ناخذ هاد المعطيات مع العين الاعتبار. هذه 3 30 في 50 وهذه 30 في 40. كذلك اللي غادي لهيه 30 في 40. خصني ناخذهم بعين الاعتبار 30 فوا 40 باش نحسب ديسون دي شار ديالي ما نغلط. خلاص السيكسيون ديال البوطو غيكون وقيله هو 30 في 30. انا ما خفت نكذب، هو 30 في 30. بالنسبه نبداو للديسون دي شارج ديالنا. دونك كيف ما معروف ومعلوم انه قلنا عندنا دو تيب دي شارج. بروميير لي شارج بيرمانونت. شكون هما لي شارج بيرمانونت؟ لي شارج بيرمانونت هما اللي كتكون لي منهم لي باتيمون ديالي او لا كونستركسيون اون جينيرال ديالي. يعني عندي مثلا هاد لاضال شنو هما لي عندي بيرمانونت، يعني لابوتر بوطون ريفيتمون مثلا مير دو كروتير لابوتر بوطون، يعني كاع لي شارج باش تكون لي هاد الكونستركسيون ديالي. بالنسبه لي شارج بيرمان فاريابل او لا ديكسبلواتاسيون مثلا هما اللي متغيرين. مثلا تيحط مثل الاتات كيتغيروا دير ديال الجو الى اخره، يعني كتغير هما كيعطيوها لك على حساب لو كورون ديالك فين خدام انت. دونك غادي نبداو بلي شارج بيرمانونت. هنايا لي شارج بيرمانونت غنقولوا بعدا شنو نحسبوا. دونك هنا لاحظنا واحد الملاحظه انهم قالوا لنا الضاله ديالنا لاضال ديالي بالبوتريل، يعني ماشي ضال بلان. لاحظتوا غادي تلقاوها بلانشي اون بوتريل. ها هو بلانشي اون بوتريل، هاهي بلانشي اون بوتريل ديبيسور 20 سنتيمتر، يعني هنا بالبوتريل ماشي دالون بلان. يعني فاش نبغي نحسب لي شارج لو بوا ديال لاضال ما غاديش ندخل فيها لو بوطو،
غادي نحسب هاد لاضال بوحدها مع هاد لاضال بوحدها، ويبقى لي البوتر بوحدو واللي بوتر اللي جاي هكا بوحدو. دونك غنبدا اول حاجه غنحسب لاضال بجوجهم. تاني حاجه غنحسب لو بوا دو ريفيتمون. ثالث حاجه غنحسبوا لا بوتر، ثم غنتبعوهم الكروتير، ثم نتبعوهم لو بوطو. دونك هنا باش ما نطولوش غادي نقوم بالكتابه ديال داكشي هاد المعطيات، ومن تما غنبداو نشرحوا ونكتبوا. دونك هنا قمت بالحساب ديال ليكزارسيس بالنسبه لديال السونتي شارج. كيف ما قلنا اول حاجه قمت بالحساب ديال لاضال. دونك هنا لو بوا دو لاضال، دونك هنا سبقت لو بوا ديالو البوا سبيسيفيك اللي كيعطيو. دونك 2.8 كيلو نيوتن، هما عطاونا كيف ما شفنا في التمرين انه 2800 نيوتن باغ متر كاري. كيف ما كتلاحظوا ها هي 2800 نيوتن باغ متر كاري. دونك هنايا سبقتها هي الاولى. دونك ها هي 2.8 فوا 4.60. 4.60 هو لا لونغور ديال لاضال. دونك الا جمعنا 15 زائد 30 ديال لابوتر زائد 175 غتعطينا ماشي 64، 94. 94 الا حيدنا منها 0.30 ديال لابوتر هادي غادي نحصل على 64. دونك هي هادي الحساب ديالها. هاد 64 يعني غير هاد لاضال زائد هاد لاضال، هاد لا لونغور من هنا حتى لهنا، عاوتاني من هنا حتى لهنا ما دخلاش لابوتر، هي 64 عليها درت 64 بلا ما نحسب هاد الضاله بوحدها وهادي بوحدها. دونك نجمع من هنا حتى من هنا حتى لهنا، ما ندخلش لابوتر عاوتاني من هنا حتى لهنا. دونك هي هذيك 64 في 2.15 2.80. دونك حصلت على هي 27.70 كيلو نيوتن. هذه لو بوا دو لاضال. بالنسبه لو بوا دو ريفيتمون، ريفيتمون عطاونا 700 نيوتن باغ متر كاري. دونك هنايا حولتها لكيلو نيوتن، هي 0.7 فوا 94 فوا 2.15. دونك المجموع ديال هذه كامله قلنا هي 94 في 2.15. الريفيتمون غيكون عندي على هاد لازون كامله. هنايا بالنسبه للريفيتمون كاين اللي بغى يحيد المير دو كروتير، يحيد مثلا ديك 10 سنتيمتر يردها مثلا و5 2.5 ما 2.15. هنايا هذه غير من اجل السيكوريتي وصافي. دونك حصلنا على 7.37 كيلو نيوتن. هذا هو لو بوا دو ريفيتمون. لو بوا دو بوتر بي 3 دونك هو هذا كامل، هاد لابوتر اللي جايه كامله من هنا الطول ديالها دونك هو 94 يكون عندنا كامله، هاد داخله حتى هادي كامل 94 فوا لي ديمونسيون ديالو 3 0.30 فوا 0.40. دونك ها هو 3 0.30 فوا 0.40 حصلنا على 16.50 كيلو نيوتن. دونك بالنسبه لو بوا ديال لابوتر 6، دونك لو بوا ديال لابوتر 6 هي هادي. دونك هاد 6 حنا حسبنا هذا كامله، دونك هادي خصني نحسبها غير من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. دونك انا كوطاسيون عندي 2.15 من الطرف حتى للطرف، من اللاكس ديالها من هنا حتى لهنا. دونك خصني نحيد 30 هي تعطيني 1.85. 6 هي هادي. دونك لو بوا ديال البوتر 6 هي 25 ديال لو بوا سبيسيفيك ديال البيطو ارمي، غنضربها في 185 هو لا لارجور ديال طول لا لونغور ديال البوتر ديالي 6 فوا 0.30 فوا 0.40 هو لي ديمونسيون ديال لا بوتر ديالي بي اي اش. دونك حصلنا على 5.55 كيلو نيوتن. لو بوا دو بوطون، لو بوا دو بوطو عندنا 25 هو لو بوا سبيسيفيك ديال البيطو ارمي، عندنا 23 هو لا هوتور ديال لا بوتر. مين جبناه نشوفوا لا كوب ونعرفوا منين جبناه. دونك ها لا كوب ديال البوتر ديالي هو البوطو هو هذا. دونك ها البوطو من عندي من لا سوميل حتى لهنا، من لا سوميل لهنا عطاونا حتى لهنا لاضال عطاونا 43. دونك انا حسبت لا بوتر، حسبت فاش كنت نحسب هنايا قلت لكم هنايا دخلت هاد المسافه هذه دخلتها. دونك خصني نحسب غير من
لتحت ديال لابوتر، يعني خصني نحيد لي ديمونسيون ديال لابوتر كامله. دونك عندي 43 و 43 حتى لهنا. دونك لابوتر ديالي سي شحال فيها 40. دونك ها 20 وها 20 هي 40. دونك انا هاد 20 الاولى حيدوها. دونك 43 ونزيد نحيد منها 20 اخرى تولي لي 23. يعني هادي 20 هادي من هنا. هذا الروطومبي هذا غيكون هو 20. هذا الروطومبي ديال لابوتر اللي تيبان لي هنا غيكون هو 20. 20 غنحيدها من 43 تولي لي هي 23. يعني ها من جبت 23 بالنسبه لابوطو البوطو 23 هو لاهوتور ديالو. بالنسبه للسيكسيون ديالو هو 30 على 30 نضربها في البوا سبيسيفيك ديالي ونحصل على 7.2 كيلو نيوتن. لو بوا دو مير دو كروتير بالنسبه لا لونغور ديالو هو 64. يعني يكون جاي لي على هاد الجنب هذا غير غادي مع هاد الجنب كيف ما شفنا هنايا ها هو. دونك المير دو كروتير غيكون دايز عندي غير هنايا، دايز هنايا صافي. من هنا لهنا هي 94 ونحيدو البوطو غتولي لنا 64 لان غيطلع البوطو ديال السطح 64 فوا 0.950 بالنسبه لو بوا اللي عطاونا نضربوه فيها. هيا لو كروتير هي 950 نيوتن حولناها لكيلو نيوتن. دونك هنا كنكون حسبت لي شارج بيرمانوت. دونك غنقوم بالجمع ديالها غنحصل على 68.50 كيلو نيوتن. هنا كنماجورينا بعض المرات 68.50 كيلو نيوتن ماشي بالنيوتن، كيلو نيوتن. بالنسبه لي جارج ديكسبلواتاسيون عندنا عطاونا 1700 نيوتن باغ متر كاري. حنا بالكيلو نيوتن هي 1.7 ونضربها في السيكسيون ديال لاضال ديالي كلها 94 فوا 2.5. هنا لا لاحظتو درت 2.5 ماشي 2.15. يعني هنا حيدت ديك 10 ديال المير دو كروتير بقات لي في لا لونغور ديال لاضال ديالي هو هذا 2.15 حيدت 10 غيكون دايز لي مير دو كروتير هنايا بقات لي 2.5 يعني من هنا حتى لهنا. دونك وكنكون حصلت على 17.076 كيلو نيوتن. هنا لحد الان كنكون حسبنا دي سون دي شارج. كنتمنى ما نكونش زربت بزاف. دونك هي بسيطه وسهله يعني بحال اللي كنحسبوا المتري وصافي. لي ديمونسيون كتضرب في لو بوا سبيسيفيك ديالك وكتخدم بعض التقنيات باش ما تقولوش في الحساب. سي هادشي اللي كاين. دونك غندوزو السؤال الثاني هما اللي فيهم شي شويه ديال العراقيل. قال كالكولي ماشي عراقيل. دونك كالكولي لي فور نورمال ايطا ليميت ultime ايطا ليميت دو سيرفيس. دونك هنا غادي نكتبوهم état limite ultime état limite de service. Donc شنو هي état limite ultime état limite de service. état limite ultime état limite de service. دونك هنا على حسب باش كترمزوا لهم. كاين اللي كيقول لها ان اي وكاين اللي كي اي. هنا انسير اولا كيسير على حسب. دونك شنو كتساوي هاد ان اي اولا انسير؟ كتساوي هي 1.35 فوا جي. يعني هاد الشيء هما لي شارج بيرمانونت توتال ديالهم بلس 1.50 فوا كي هما لي شارج فاريابل اولا لي شارج ديكسبلواتاسيون. دونك هنايا انسير اولا كيسير هي جي بلس كي. من طبيعه الحال جي توتال و كي توتال الا كانوا عندنا هنا كنكون حسبتهم. دونك انا الجي والكي عندي محسوبين. دونك غادي نعوض نجي لهنا غندير ايطا ليميت ultime ايكال انسير ولا كيسير على حسب باش كيرمزوا لهم ان اي باردون هي 1.35 فوا جي. جي شحال لقينا التوتال؟ لقيناها هي 68.50 بلس كي شحال لقينا 17 0.76 المهم نردوها 17 فوا 1.5. دونك وكنكون حسبت هنا ايطا ليميت ultime. السؤال بسيط وسهل. دونك بالنسبه لايطا ليميت ultime دو سيرفيس انسير ايكال كذلك جي بلس كي صافي 68.50 زائد هنا الكتابه كنصور بيدو كطلع شويه مخربقه زائد 17 ايكال. دونك هنا نقوموا بالجمع ديالها عادي نحسبوا ultime. دونك 1.35 فوا 68.50
زائد 1.5 فوا 17. دونك ريزولتا هي 117. بالنسبة لإيطالي ميد ألتيم هي 117 فاصلة 97 كيلو نيوتن. بالنسبة للثانية إيطالي ميد إنسار هي 68.50 زائد 17 عطاتنا 85.50 85.50 كيلو نيوتن كذلك. دونك هادو هما المعطيات بالنسبة للسؤال الأول والثاني. دونك هنايا بالنسبه لهاد الاسئله هادو كيف ما شفنا في الحاله الاولى هما كنعطيونا ديك ان اي، كيف ما شفنا في الجزء الاول ان اي عطاوها. دونك هنا حسبناها. دونك هنا يمكن الواحد يجتهد من نفسه ويكمل الحساب الا بغى يكمل الكيستيون، ما يحبش هنا مثلا يدير كالكولي ولا ديتيرميني لي زارماتور لونجيتيدينال اي ترانسفيرسال كذلك لي سباسمون ما بيناتهم، ويقوم بالحساب من خلال لورغانيغرام ويشوف راسو واش دابا. دونك هنا ركزنا على ديسون دي شارج. بالنسبه للسؤال الثاني قلنا ولي مي دو سيرفيس حسبناها. دونك السؤال الثالث كالكولي لا كونترانت سيغما دو سول ابليكي سور لا سول par le semelle du poteau P5. دونك هنا سوميل بي ا اون بيتو ارمي عطاونا 80 فوا 80 فوا 20. دونك هذا السؤال هذا بسيط كذلك، بسيط بزاف بزاف بزاف. دونك هنا هذا هو لي كيسيون 2. هذا هو لي كيسيون 2. دونك كيسيون 3. كيسيون 3 قال لك هما غادي نكالكوليو سيغما دو سول. سيغما دو سول شنو كتساوي بالنسبه للسمي؟ غنحتاجو insert plus le poids de semelle, sur sigma bar de sol. هنا عطاوها لنا خصهم يكونوا عطاوها ضروري. لا ماشي باردون ماشي سيغما دو سول بار. نعاودو غولاسيون. سيغما دو سول ايغال انسير بلس لو بوا دو سيميل sur section de semelle نديرو اس دو سيميل. دونك غنقومو بالحساب ديالها. اول حاجه غادي نحسبو هذه خصني تكون عندي بالميغا نيوتن. دونك انا حسبتها انسير هي هذه 85.50 كيلو نيوتن، خصني نحولها لميغا نيوتن. دونك كنضربها في 10 أس ناقص 3 اللي هي تعطيني 0.0 تعطيني 0.085 ميغا نيوتن زائد لو بوا دو سيميل. دونك لو بوا دو سيميل شنو هو؟ عندي لي ديمونسيون 25 كي البوا سبيسيفيك ديال البيتو ارمي باين. غادي نضربها في 0.80 في 0.20 ونزيد نضربها باش هذه بالكيلو نيوتن 25. دونك خصني نزيد نضربها في 10 أس ناقص 3 باش نحولها لميغا نيوتن. كذلك هذه بالميغا نيوتن هذه بالميغا نيوتن على سيكسيون دو سيميل 0.80 فوا 0.80. دونك هنا كنكون درت الغولاسيون باش نحسب لا سيميل ديالي. دونك عندنا 0.085 زائد 25 فوا 0.80 فوا 0.80 فوا 0.20 فوا 10 puissance moins 3 على 0.1 au carré. دونك مزيان خرجت لي 0 فيرغول. دونك نديروها 0.14 ميغا باسكال تخرج لي بالميغا
باسكال. دونك هذه هي لي سيغما دو سول 0.14 ميغا باسكال. دونك لو سول ديالنا غيكون موفي ولا موين، دونك قليله، دونك تقريبا تكون موين. دونك هذا هو الكوريجي ديال ليكزيرسيس 2. دونك هنايا اللي مازال ما فهمش كيفاش يحدد لي زارماتور ديالو، ما عليه الا يرجع للجزء الاول فيه لي ديتاي ما عاودش بلا ما نعاودوهم هنايا. دونك هنايا ركزوا غير على لي شارج ديسون دي شارج. كيف ما كتلاحظوا كذلك هنايا واحد فاش نكونوا تنحسبوا الديسون دي شارج، مثلا هذه عطاوهاني بالمتر كيب، دونك خصني نضرب في 3 الابعاد. كيف ما تلاحظوا هنا لو بواس فوليميك اون بيتو ارمي. دونك مثلا هنا بالبيتو ارمي، يعني فاش كنت نحسب لا بوتر ولا لو بوطون كنت نضرب في لي ديمونسيون ديالهم كاملين. اما بالنسبه لا ضاله عطاوني هنايا 1 متر كاري، دونك خصني ناخذ لي سيكسيون. دونك لي بيسور ما ندخلوش، درت انا 82 في لي ديمونسيون ديالها. كيف ما تلاحظوا لا ضال ها هي درت 64 في 2.15 صافي، يعني بالمتر غير جوج ابعاد، حيت هذه بالكيلو نيوتن على المتر كاري وهذا المتر في المتر هي المتر كاري. المتر كاري على المتر كاري تنختزلوا بهم. كذلك في الريفيتمون عطاونا بالمتر كاري، يعني ضربت جوج ابعاد. هنا لو بوا دو لا بوتري عطاونا 25 كيلو 2500 نيوتن باغ متر كيب، اللي هي 25 كيلو نيوتن على المتر كيب. ضربت في 3 الابعاد، ها الاول ها الثاني ها الثالث، باش نختزل بها ونحصل على الكيلو نيوتن. ها هو كذلك هنايا في لابوتر، كذلك في لو بوطو عطانا 1 2 3 باش نختزل بهم ونحصل على الكيلو نيوتن. لو با دو كروتير ما دونك هنايا عطاونا غير نيوت، هنايا لا لاحظتوا عطاونا غير على المتر، دونك ضربت في بعد واحد اللي هو 64. ها لو بوا ديالو ها 64، ضربت غير في واحد لا لاحظتوا هنايا، حيت عطاوني ها هي نشوفوها في الكروتير عطاوني بعد واحد. دي ملاحظه مزيانه باش اللي ما يفهمش لا لاحظتوا معايا هنايا. ها هي 950 نيوتن باغ متر، دونك ما عطاونيش متر كاري، عطاوني المتر. كون عطاوني متر كاري نضرب له في لا هوتور ديالو اولا على حساب شنو هما اولا في ليبيسور ديالو. دونك عطاوني في المتر، دونك غنضرب 950 اولا 0.950 كيلو نيوتن نضربها في 64 صافي ونحصل على البوا ديالي ديال الكروتير. كذلك في لي شارج ديكسبلوطاسيون عطاوني على المتر كاري، دونك غادي نضرب جوج ابعاد كيف ما تلاحظوا معايا هنا 94 في جوج 5، دونك كنحصل على لو بوا ديالي اون كيلو نيوتن. دونك لحد لهنا كنكونوا في شرحنا التمرين. ان شاء الله الرحمن الرحيم كنضرب لكم موعد كذلك في جزء اولا بعض الحلقات كيفاش نحسبوا كذلك ديسون دي جار سور لا بوتر وتحديد لو فيغاياج ديالها. وشكرا على تتبعكم. اللي ما فهم شي حاجه كذلك راه معروفه، مرحبا. عمر يمضي يمضي فيه ما هو حلو ما هو مر، كبرات فينا ترويه ونلخصها سطرا سطر، لتصاغ بيانا نهديه لك أنت بحصاد